السلام عليكم لوزاتي، مرحبا بكم في قناتي. j'espère كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتفرجوا في الوصفة تاع اليوم ولا في la vidéo تاع اليوم. donc قبل ما نبداو ما ننساوش دائما نصلي ونسلموا على رسول الله عليه افضل صلاة وسلام، وتفرجوا معايا هذيك التحلية. شوفوا المغرفه كيفاش تجي، شفتوها كيف ما تجي كريميه، تجي كيما الياغورت هكا واحد الزي، ما تجيش خلاه مكلبزه ولا كبه واحدة كيما ذوك التحليات تاع نشا اللي يجيو كل كبه واحدة. هذه لا، هذه تجي خفيفة وكيما la mousse من الداخل، و vraiment ما تتشبعش وما تقهمكش خلاها، ماشي كيما التحليات هذوم كتضربي واحدة طيحي فراش. هذه تاكلي الكعبة تاعك وتكملها الكل. واذا هذه اول مرة راكي تشوفي في القناة، ننصحك تضغطي على زر الاشتراك، تفعلي الجرس باش يوصلك جديد القناة، وما تنساوش ديروا like وتكومونتيو وتبارطاجيو باش تخرج لاكبر عدد ممكن من الناس. بدون اطاله نبداو مع بعضنا في الوصفة. واش نسحق لهنا؟ عندي لتر تاع الحليب، وكنكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. عندي لتر تاع حليب، ندير فيها قرصة برك تاع القرفه، خاطر انا نحب ال goût تاع القرفه، تقدروا ما ديروهاش، مع 3 مغارف تاع السكر. تقدروا ديروا زي ما اقل وتقدروا ديروا ما اكثر. ونسحقوا زوز مغارف تاع الفرينة وزوز مغارف تاع النشا كبار. الفرينة البنات هي اللي رايحة تخلي هذاك اللي تمد لنا هذيك la texture تاع الكريميه، شغل ما تمدلناش هذيك la texture الجامدة، فهمتوا؟ تخليها دائما تقعد comme la mousse. voilà، نخلط كلش بارد في بارد بهذا الشكل، ومن بعد تيك نحطهم فوق النار، على النار تكون متوسطه البنات، والتحريك مستمر، خاطش ديما حاجة الفرينة وحاجه النشا وكان ما تحركوهمش بطريقة مستمرة ما رايحين يتحرقوا، يهبطوا لتحت ويتحرقوا. donc خلطوهم مليح كيما حتى تولي هكا شغل قوامها يجي شوية خفيف، ما يجيش ثقيل خلا خلا خلا، يجي شعره خفيف. نزيد لها مغرفه تاع الزبدة وشوية تاع la vanille ونخلط كلش مليح وهي سخونة. الزبدة و la vanille مع الاخر باش يقعدوا محافظين على ال goût والريحه تاعهم، خير من اللي تحطوهم مع الاول شغل يطيب ويتحرق شوية البنه تاعهم. نقسمهم على النص قد قد، ما ديروش كيفي انا قسمت النص، درت النص تاع ال choco اكثر خاطر نحبوا الشوكولا. قسموهم على النص قد قد، نص خليوه كيما راه والنص الثاني حطوا فيه باطه تاع chocolat noir باش تعدل لنا ال goût تاع الحلاوة، شغل ما تخليهاش حلوة ياسر، مع مغرفه تاع الكاكاو بني تكون ريحته مليحة ويكون مر كيف كيف باش يعدل لنا ال goût تاع الوحدة تاعنا. خلطوه très très bien، خليوه حتى يذوب لكم هذاك الكاكاو البنات. اذا حبيتوا كيما نقولوا هنا طريقه اسرع، ضربوه هكا 5 دقائق même pas دقيقة بال bras mixeur، ولا قعدوا تحركوا فيه حتى تذوب هذيك الكاكاو فرات. ومن بعد تيك غطيوهم في زوز، حطوها الساعة في récipient وغطيوها بال papier film en contact باه كيما هكا ما ديرلناش القشرة. خليوها في فريجيدير تبرد très très bien، بعد نجبدوها نكملو نخدمو بها. هنا كي جبتها البنات في الصباح، ما جبتهاش انا، ما خليتهاش بردت ياسر، نتوما خليوها تبرد très très bien. انا كنت مزروبه على التصوير donc ما خليتهاش تبرد ياسر. جبتها directement، درت لها نص كاس تاع la chantilly، وتقدروا ديروا كاس غير ربع اذا حبيتوها حكمه روحها خلاه، ماشي حكمه روحها خلا، حكمه روحها شوية، ديروا كاس غير ربع. واذا حبيتوها كيما وريت لكم انا في الاول تاع la vidéo، طالقه روحها شوية كيما الياغورت كيما البنينه وال crème dessert، ديروا غير نص كاس. انا درت غير نص كاس فهذيك، درت نص كاس في هذيك تاع ال choco، في هذيك تاع ال vanille، وهذه تاع ال choco درت لها كاس غير ربع خاطش هي كميتها كبيرة، فهمتوا؟ نتوما كي تقسموها على النص تقدروا ديروا كاس غير ربع وكاس غير ربع، تجيكم هذاك هو قوام مليح. شوفوا البنات القوام كيفاش يجي كيما الياغورت، فهمتوني؟ voilà هذا هو القوام كيف ما يجي. نبدا البنات نابليكي في الاخرى تاعي، ندير في القاعدة كاطو مرحي. تحبوا تخلطوه مع الزبدة شغل باش يحكم la forme، ولا تحبوا تخدموا directement كيما درت انا. جبت الكاطو العادي هذاك، هرستوه بالقراص، ومن بعد ستفت الشكل تاعو مليح من تحت. Voilà، بعد تكري شغل وقفت بنانات هكا في الجوانب، juste عجلت الزين برك، وبديت نحط في الكريمة. حطيت الكريمة الاولى تاع ال choco، غرقتها مليح خاطر حنا نحبو ال choco اكثر. كون نوري لكم la crème تاع ال choco واش ندير بها مع الاخر، تجي بنينه خلاص، شغل ندير بها تحلية اخرى. المهم قلت لكم ندير في القاعدة هكا تاع ال choco. Voilà، وندير من الفوق تاع la vanille. والبنات كطبقة أخيرة خلاه، حاول اني نسويهم الكل قد قد، ولا تحبوا ديروا ساعة في الوسط الكاطو ومن بعد ديروا la crème الاخرى كيما تحبوا نتوم. انا حبيت ندير الاخر الكاطو من التحت والكاطو من الفوق وفي الوسط la crème، ولا تحبوا ديروا طبقه بطبقه، انتم احرار. المهم من بعد تيكمل الفوق زينت بالكاطو وزينت بالمكسرات، حبه تاع جوز برك مفته، وهذا مكان. وهذيك الطرف تاع الكريمة اللي بقى تاع ال choco زدت فيها الكاطو اللي بقى وخلطتهم الكل. وشتيو البنات تجي كيما بنينه، تجي كيما هذيك الخلوطه اللي كنا نديروها بكري بالحليب والكاطو بالحليب والبيمو، تجي كيما هكاك بنينه خلا. الساعة انا هذيك كليتها وحدي، هذو ثلاثة اللي زدتهم les verrines، هذوما les 3 verrines اللي زدتهم كليتهم انا وحدي من الاخر خلا. جات بنينه خلا حتى هذه دوك نصورها لكم تحلية وحدها. المهم هاليكم الطبق الاخر، طبق شوفي انا هاليكم les verrines التاوعي كيفاش يجيو، كؤوس تحلية تاوعي جاو مش normal البنات، وقد ما يبردوا قد ما يجيو بنان خلا. القوام تاعهم يجي كريمي، ما يجيش يابس كيما ما يجيش شغل كتلة واحدة، ما يجيش جامد هذيك الجموديه، بالعكس يجي طالق روحو، يجي كريمي، يجي بنين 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 مش normal البنات. جربوه vraiment ماكمش رايحين تندموا، خاصة كي ديروا عرضيات وكل لقطاتكم شفتوا، يعني ما فيهوش حاجة كبيرة، من بنين بنين خلاه ويستحق التجربة. كي تجربوه بعثوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام ولا في الفيسبوك ولا وين تحبوا باش نبارطاجيهم في story. شوفوا لي هذيك البنه كيف ما هيجي مش normal. ايا تهلاو في رواحكم لوزاتي، وكما هكا نكون وصلنا لنهاية الوصفة تاع اليوم. اذا عجبتكم ما تبخلوش على القناة بال like وال partage وال commentaire باش توصل الأكبر عدد ممكن من الناس. تهلاو في رواحكم، إلى الملتقى إن شاء الله في وصفة جديدة وعدد جديد.